ويوسف وفاين اجبرتيني انا ورضا هو ديال البحر، غتحرك معنا ولا؟ واليوم الحد الدنيا كتكون زاهيه وكذا راك عارف. يلا فوق احنا تجبرنا في بلاكه الطوبيس. اشوف جيب معاك الكره وجيب معاك الكلب بوبي، بوبي جيبو تا هو يعوم معنا يلا. سيتي ما قلتلوش الباف اصاحبي. والباف عيجيبو معاه ضروري. ياك. يلا نسبقوه يلا. ياك. واش في خبارك اخي المؤمن ان البحر حلال؟ يا سلام سلم، اللهم لك الحمد ولك الشكر. ولكن فين كتجبر المشكل؟ هي ملي كتمشي لبعض البحوره ما كتبقاش عارف راسك واش انت في بلد اسلامي ولا في كوباكابانا في البرازيل. كل شيء عريان، هاللي ب deux pièces، هاللي ب trois pièces، الظريفة والحشوميه لابسه التيشيرت ديال بايرن ميونخ والشورت، وكاين اللي كتلبس البيجامه ديال العيد. وشنو اللي غريب في الامر وما كيبغيش يدخل الراس؟ هو داك البنات هادوك اللي عريانات في البحر ملي كيفوتوا الرملة كيلبسوا عليهم وكيتستروا، كأن داك الامة د البشر هذيك اللي في البحر عورة ما كتشوفش، او ان في البحر حلال تعرى وبرا البحر حرام. يلا فهمني باش ما نحماقش الله يرحم والدين. راه داك اللي شافوك في البحر هما اللي عايشوفوك خارج البحر، يعني ال deux pièces سير به المقاطعة وسير به ال marché وخرج تسربي في الشارع، راه هي الحرام راه فين ما مشيتي الله يرحم والدين. راه كاين شي وحدين كيبغيو يهودوا مع والديهم مع وليداتهم للبحر، كيبغيو تا هما يتمتعوا. كتجبر الراجل جالس مسكين مع باه في الطبلة حتى كتوقف قبالته شي وحده عريانه هزه الراكيطه والتينيسه، الياس نوض نديرو شي طرح. وتفرج في سفيتلانا كوسنيتسوفا مع ستانيسلاس فافرينكا يلعبوا ال finale د رولون غاروس. الدري مسكين ما كيجبر فين يدير وجهه، كيسمح في بواه في الطبلة ويمشي هارب جهة الفوق، بواه كيبقى يتفرج في داك العجب. انا بغيت نعرف هاد البنات اللي كيتعراو واش ما عندكم والدين، واش ما عندكم رجال، واش ما كاينش شي رجال في الدار اللي عينهاو على هادشي هذا؟ ما كتخافش من الله عز وجل يتوفاك انت على هاد الحالة هادي؟ شحال من وحده غرقت خرج البحر عريانه هكاك امام الملأ. نسال الله عز وجل ان يرزقنا حسن الخاتمة. المراة لا يجوز انها تعوم قدام الرجال الاجانب لا بال deux pièces ولا بالنقاب. شي الحجاب الشرعي لا يجوز تعوم به قدام الرجال. علاش؟ حيت الا فزقت عيساق عليها ما يبقاش الحجاب، غتبقى حتى هي عريانه. يعني راه ما كاين لا بوركيني ولا بوركينا فاسو. بغيتي اختي تعوم اجي في الصباح ديال الاثنين والثلاث ولا الخميس، ماشي ضروري السبت والحد مع الجوج. سير لشي بحر خاوي، المغرب راه 3500 كيلومتر ديال البحر. سير انت وعائلتك قلب على شي بحر خاوي وعوم مع راسك على خاطرك، ما شافك حد ما شفتي حد. وحتى الرجال لا يجوز يتعراو قدام بعضياتهم. الراجل يقدر يكشف العورة ديالو الا امام مراته، اما قدام صحابه ولا العيالات لا يجوز. كتجبر شي وحدين لابسين شبه الشورت، تحشم تقول لابسين الشورت، السوءه ديالو كتبان هو ماشي ما جاكك، خاصة صحاب اجسام الصيف تبنى في الشتاء. كتجبرو ما كيعوم ما والو، شنو الهواية ديالو؟ يتمشى من طرف البحر لطرف البحر aller-retour، فيما كيشوف شي بنيتات كيبقى يتنفخ ولا كيبقى يضرب traction، وصاحبو كيحسب له 1 2 نوض راك داير التبهديله، صحك كتبان واعر، نوض راه الناس كتضحك عليك. كاين عاود اللي كتجبرو طالق البافطوبي الصايف والبحر مصدع الناس، صحاب له وراه خالق الجو زعما، والكلب ديالو تما تالف هو عليه اسي اسي. لا يا ابني ربي عي راسك اصاحبي، هادشي ما عرفتش. انا كنديو من الغرب غير الخوا الخاوي، كنديو من الكفار غير الوسخ والمسخ والعرا، كاننا ما عندنا لا دين لا ثقافة لا هوية لا والو. نرجعوا اصاحبي الدين ديالنا اللي جاب العزة وجاب الاخلاق وولد الرجال، ونبعدوا من هاد الذل وهاد الهوان وهاد المستنقع ديال الخنز اللي ولينا عايشين فيه. السلام عليكم ورحمة الله.